عندي واحدة اخرى gendarme تسكن بليده. يزيدي تاع الشياطين كاع عندها. قالت له انا ما ندير لها سناسل، ربطها بسناسل comme chienne كما قالت هي. قالها كيفاش؟ قالت له نروح عند الحداد، كان عندنا واحد الحداد في الحومه. قالت له خدم لها des menottes، قالت له خدم لها des menottes، هذوك des menottes يجوا هكاك comme des bracelets، هكا مسياسات، هذوك المسياسات يجوا لاصقين فيهم السناسل، شتي سناسل اختي هذوك اللي يربطوا بهم الكلاب ويشدوا بهم البيبان، هذوك يجوا ديما في السناسل هكذايا، ومن بعد يجوا طول les deux pieds، des bracelets les deux pieds. أثناء الإدلاء بشهادتها لم تتوقف عفاف عن البكاء، حتى أنها كانت تلجأ في بعض الأحيان إلى استعمال بخاخ الأكسجين ليساعدها على التنفس. إبا ربطني بابا بحب سناسل و les cadenas، دار لي des bracelets، قعدوا لي هذوك les bracelets، هذوك les menottes اللي دارهم لي بابا، قعدوا لي un bon moment. بعد ما هربت من دارنا وليت نخبي يدي انا ما نبانش، باش ما يبانوش هذوك les gourmettes هذوك، parce que شغل comme حدايد شغل لصقوا مع شغل لصقوا مع يدي tu vois. وقتاش تحلي هذيك les cadenas هذوك، تنحي لي الاخر حاجة كي ندخل تواليت كي نكون حناكل. هذاك le moment اللي كتحلي les cadenas، شديت بهذوك السناسل، هذوك السناسل نقولهم les menottes parce que c'est des menottes. شفت presque واحد un mois et demi هكا خرجت هكذا، l'essentiel نسلك راسي وصاي، ما باليش وين راني رايحة، وين راني رايحة ما نعرف والو، هملت وخلاص.